بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كنا توقفنا في الجزء الثاني عند تأجير العام المطعم على طريق الفيوم القاهرة. هنكمل معاكم الجزء الثالث ان شاء الله فيديو النهارده لكي يطمئن قلبكم. يعني في ناس عمالة تقول لي اعملوا فيديو، فانا قلت اعمل لكم الجزء الثالث فيديو عشان خاطر تعرفوا كل حاجة واحنا بنتكلم مع بعض. وبالفعل العم أجر محل على طريق الفيوم القاهرة. كانوا محلين، هما المحلين كانوا عبارة عن خرابة، خدوا من صاحبهم الخرابة، هدوهم وعملهم صبهم السقف من أول وجديد وشطبهم ورخام وسيراميك وحديد وعملهم مطعم محترم. عملهم مطعم محترم وكان مسميه مطعم كرانيس. افتتح المطعم وكان جايب جريل كبير وكان جايب حاجات كتيرة، وكان عامله الصبح فول وطعمية، وكان عامل آخر النهار فراخ شيش وحاجات زي كده وبرجر وحاجات زي كده يعني. فلما جاب الجريل كان محتاج حد يقف على الجريل، فابن الاخ قال له انا هقف معاك يا عم وهساعدك في الجريل ومش الجريل، واعمل كبده حلوه واعمل مش عارف ايه حلو. فقال له تعالى جرب واشتغل وشوف الدنيا فيها ايه. كده كده انا هجيب صنايعي ياخد يوميه، انت خد اليوميه انت ولا بيها. وفي الوقت ده كانت الحاجه زوجته كانت هي المقيمه على المحل كله، يعني كانت هي الاداره بتاع المحل. وفعلا ابن الاخ اشتغل على الجريل شويه، بعد يوم بعد اتنين بعد تلاتة فاتضح ان الجريل اللي بيعمله بيبعت نصه البيت لمراته وعياله ياكلوه. حمام معدي رايح مصر ولا حاجة ياخد له سندوتشين، حبيبه ده معدي ياخد له سندوتشين، فالعملية صبحت ايه، عزبة، وده مش مكان اكل عيش. فبالتالي العم شحته وقال له لا انت ما تنفعش تشتغل، انت خليك في بيتك زي ما انت واهتم بالبهايم واهتم بالحاجات اللي في البيت، كفاية عليك، واحنا هنتصرف ونجيب شيف كبير ولا حاجة يعمل الحاجات ديت. وبالفعل العم جاب حد من جنبيهم من البلد، ده كان شغال فول وطعمية، وبدأ يسأل على شيف كبير يشتغل معاه فترة مسائية. فجاب شيف من محافظة تانية كان اسمه نبيل، الله يمسيه بالخير، بس كان راجل ابن حلال يعني. كان مقيم في الفيلا، كان بيقوم كان عامل له إقامة في الفيلا في الأوضة اللي هي على الباب على البوابة بره. وكان جايب له موتوسيكل عشان الدليفري، عشان المصانع اللي جنبيه، في مصانع كتير أوي في المنطقة اللي هو كان فيها، عشان لو حد طلب وجبات ولا حاجة. فيعني هو كان الباشمهندس الله يرحمه بيتطلع ان الموضوع بيكبر معاه، يعني ما دام المشروع بيكبر وبينجح فبيوسع الموضوع. فكان نبيل ويسوي الفراخ ويسوي الكفتة ويعمل الحاجات ديت. ولو في حد في دليفري ولا حاجة مطلوب في أي مصنع من المصانع اللي جنبيهم كان بيروح يوديلهم بالموتوسيكل. غير بقى كان بيسهروا بالليل لحد الساعة واحدة الساعة اتنين، فكان بيعدي عليهم بقى الجماعة السواقين بتوع النقل التقيل والجماعة اللي هم الأكيلة، ويعني كان مطعم شغال 10/10. فضل المطعم شغال كويس، كان العم يسافر ويجي يلاقي فيه إيراد كويس، الزوجة قايمة بدور المديرة، نبيل قايم بأعماله 10/10، وابن العم النار بتاكل في جسمه، ابن الأخ. فأصبح بقى اشتغل في الفتن. كان لما أخوه يقول له شوف الواد الجديد رايح جاي مع مرات عمك ورايح جاي معاها وقاعد معاها وبياكل معاها وبيعمل معاها، فدخلوا في طريق الوساخة وقلة الأدب والفتن. وبدأ العم يجي بيقولوا له ما ينفعش حد غريب يبقى قاعد في وسطينا، آه رايح جاي مع مراتك، قاعد معاه في المطعم وحديه، مش عارف ايه وحديه. بدأوا يرموا تهم كذافة. طبعا زوجة العم ديت ست حاجة بتربنا وبتخاف ربنا وعارفة توقف كل واحد عند حده.
وهو راجل الشيف ده كان راجل محترم، كان بينام في الاوضه اللي على البوابه بره، ملوش دعوه باللي جوه خالص، يعني كان منه للشارع. فرد عليه العم قال له انا قاعد اللي يعجبني واعمل اللي يعجبني، لما يبقى بيتك يبقى اتحكم فيه. بدأت بقى الخلافات من هنا، وبدأوا بقى يدبروا ازاي يقفلوا المطعم، ازاي يحرموا زوجته من انها تروح هناك وما تروحش ناحية هناك نهائي. فبدأ الكلام يكتر في الجهة ديت، في الحتة ديت، لحد العم ما تعب بقى نفسيا، تعب نفسيا شوية، وبدأ يقعد في البيت لحد ما موضوع الكلى تعبه تاني، الله يرحمه. فحس بتعب، فسافر بقى، سافر قعد فترة، دخل فيها المستشفى، اتحجز هناك. وفي الوقت دوت كانت هي برضو الحاجة مقيمة في البيت، وكانت قايمة بأعمال كل حاجة. اتوفى العم هناك في السفرية الأخيرة في ألمانيا، وتعب وتوفى هناك. أول ما جه خبر وفاته، زي ما قلنا توفى العم في السفرية الأخيرة. أنا نسيت أقول لكم، ساعة ما كانوا لسه شغالين في الكبدة والبتاع، وهو كان واقف على الجرير، كان يعمل شوية الكبدة، يعني يعمل له 20 سندوتش مثلا، 30 سندوتش، يبعتهم من البيت لمراته وعياله، يقول لهم دوق كده شوفوا ولا بعمل الأكل حلو ولا وحش. يعمل 5 مثلا همبرجر على تشكيلة مش عارف ايه، دوق كده الأكل حلو ولا وحش. فطبعا ده كله بيطلع من يا ابني ده مطعم أكل عيش، مش احنا عاملينه تكية. نرجع لمرجوعنا تاني. توفى العم، وجا الخبر بالليل إن عمكم متوفى. أول قرار خدوه إن هما يشحتوا زوجة العم من البيت. خلوها مشت، راحت عند بعدها ب3 أيام أو 4 أيام، خلاها راحت تزور أخت المرحوم، أو بنته يعني، بنت أخته أيوه، راحت تزورها. خلوها مشت، وبعدها بساعة أو بساعة ونص خلوا البواب اللي عندهم هناك، الفلاح اللي هو كان مزارع الأرض، اتصل عليها وقال لها ما تجيش تاني، عشان الجماعة اللي هنا بيقول لك ما تجيش المزرعة عشان ما حدش يفتح لك، واحنا غيرنا الإقفال. وبعد كده راحوا على المطعم، غيروا الإقفال مؤقتا، ورجعوا. جات الحاجة بالليل، لقيت الإقفال متغيرة بتاع البيت بتاع المطعم. راحت لهم هناك، قعدت تخبط على الباب هي وبنت أختها، بنت أخت الباشمهندس، وهم سايبين عليها الكلب يهوهو من جوه، وهي بره. الست طبعا مصدومة، حاجتها ولبسها ومالها وحالها كله جوه. فبدأت تشتم وتقول لهم افتحوا وما تفتحوش. طبعا أي حد مكانها يعني هيعمل كده وأكتر، غدروا بيها. بعدها بقى بيومين، بعد الحوار ده ما حصل بقى، هي راحت عملت بلاغ في المركز الشرطة هناك، وإن هما منعوني من الدخول ومنعوني من هنا ومن هنا. كان جوه جوز أختهم وفي ناس جوه يعني. عدى يومين على الموضوع دوت، وراحوا بقى رايحين على المطعم. وعشان اكون صادق معاكم، هم اتصلوا عليا وقالوا لي يا محمد احنا عايزينك تروح معانا المطعم نلم الحاجات اللي هناك، لان الحاجة جايبة ناس بلطجية، زوجة العم جايبة ناس بلطجية وجايين هيكسروا المطعم، وهتاخد الحاجات اللي فيها كلها توديها هناك. والحاجات دي بتاعتنا احنا وبتاعت ولاد عمنا واحنا ولاد عمنا ولا بيها وهي لو عايزة حقها تبقى تيجي تاخده من عندنا من المزرعة. فطبعا احنا كحمية الفلاحين يعني والنسب، قلت لهم لا، ما ينفعش حد يجي يكسر حاجة ولا ياخد حاجة. قالوا خلاص، طب تعالى محتاجينك معانا، هنجيب الحاجات من المزرعة نحطها من المطعم نحطها عندنا في البيت، وبعد كده كل واحد ياخد حقه. قلت لهم مفيش مشاكل، حاضر. فرحت، كان الحرامي وجوز اخته الكبيرة اللي هو زياد، وزوجته اللي هي مرات زياد،
والعبد لله واخوهم التاني. فبدأوا فتحوا الإقفال. قسما بآيات الله اللي هقول لكم عليه ده هو اللي حصل بالظبط. المطعم كان بسم الله ما شاء الله فيه خيرات ربنا كتير. في حوالي بتاع 2 تلاجة، 2 في الديب فريزر، الديب فريزر اللي هو الادراج، مش السطح، الادراج. كان في مكنة اسبريسو قهوة كان جايبها الباشمهندس معاه من ألمانيا. كان في الإزاز اللي هو السكريت، كان في باب سكريت، كان في سخان، كان في بقى مايكروويف، وكان في بقى تلاجة كوكاكولا كانت مليانة. والتلاجات اللي جاية كلها كانت مليانة فراخ في تتبيلة، وفراخ مشمعة، وكفتة، كلها مليانة، يعني مليانة بسم الله ما شاء الله، خير ربنا كتير جدا. وكان برضو في ركن للشيش والشيش والمعسل والحاجات اللي زي كده. جوز الأخت، وكان في اطباق صيني بيضة كده كان جايبها الباشمهندس بتاع فنادق. جوز الاخت اخد الاطباق الصيني، لم الكنزات اللي كانت في التلاجة كلها، اخد شيشتين، اخد لم حاجات كده. يعني هو اللي كان بيطول حاجة كان بيحطها في شنطة عربيته، من الحاجات بتاع الاكل والشرب ديت، اللي كان بيطول حاجة كان بيحطها في شنطة عربيته. الحرامي خد الكفتة وخد الفراخ كلها، والفراخ كانت لسه في فراخ كمان في تتبيلة خدها. وجابوا بقى تريسيكلين عشان يحولوا عليهم الحاجات للبيت. حولوا بقى الحاجات، المكنة اللي هو الجريل اللي كان بره، ودي 2 تلاجة و2 فريزر، وبقى حاجات بسم الله ما شاء الله تعدي 150,000 جنيه في الوقت ده، الوقت اللي انا بقولكوا عليه ده، غير الكراسي والترابيزات بقى، ويعني والتندة والكاميرات وكل حاجة. والكاميرات حتى خدها ركبها، باني مش عارف يركبها ولا مش عارف يركبها. وراح اخوه تاني نازل، وراح قال له للراجل بتاع المطعم، قال له احنا هنفسخ معاك العقد، وانت حلال عليك اللي انت اخدته، والمحل بتاعك اهو، واعتبر العقد، هات العقد اللي عندك ونلغوه. قال له طب ما ينفعش، ما هو المطعم ده بتاع الباشمهندس وبتاع الحاجة، هم اللي مأجرين مني. قال له مفيش حاجة، هو الباشمهندس توفى واحنا اللي مقيمين من مكانه، وأي مشكلة تجيلك كلمني. وبناء عليه فضل المحل خلاه على البلاط، المطعم، وعطى للراجل لو كان ليه فلوس عند الراجل قال له جهزها براحتك واحنا هناخدها منك، لأنه هو الباشمهندس كان بيدفع على طول يعني. فساب له الراجل جزء وخد جزء عشان الراجل يمشي الأمور، وسلمه المطعم بتاعه، المحل بتاعه، قال له محلاتك عندك ايه. الباشمهندس اللي صرفه على المحل صرف مثلا 40-50 ألف ولا حاجة، احنا هناخد 20 وهنسيب لك 20. وفعلا بالتالي خدوا ال20 من الراجل على الحاجات اللي خدوها، وقالوا له المطعم عندك، وأي حد يجي يقول لك المطعم بتاعنا قول له لأ، اتصل عليا وأنا هتصرف. بدأت العملية بقى تكبر، ووضع اليد، وتم عمل يافطة، شالوا جميع اليافط اللي كانت موجودة بتاع اللي هي كانت أصلا المزرعة دي كان اسمها على باب القرية، كانت ملك، وراحوا شايلينها وراحوا مسمينها ورثة مش عارف مين، ملك مش عارف محمد ومش عارف مين، وعملوا يافطة كبيرة. وكل واحد بيستغل اسمه وسلطته، يعني أخوه مستغل سلطته واسمه وحاططهم على المزرعة علشان الحصانة اللي هي بقى عنده، محدش يقدر يقرب ناحية اليافطة بتاعته حتى. وعليها لحد كده، لحد دلوقتي رفع بقى قضايا ورفع محاكم. وسبق قبل كده واختهم قالت ان احنا عندنا اخونا بيعمل لنا كل حاجة، حكمت اول مرة، وده اول درجة وتاني درجة، وبالتالي لسه تالت درجة لسه شغالين فيها. فيشهد الله ان الراجل دوت تعب وشقي في كل حاجة، زي ما بكلمكم فيها. انا اختصرت في الموضوع في الجزء الثالث علشان خاطر برضو ايه، آه يعني في حاجات برضو بين السطور كده
ربنا يسترها علينا كلنا يا رب. بس يشهد الله ان الارض ملك الراجل، والراجل ده اتظلم، ومطعمه اتسرق، وحاجته اللي كانت في المطعم اتسرقت، وبيته اتسرق. طبعا هما خدوا الحاجات دي كلها باعوها، محدش خد حاجة خالص. باعوها وقسموا الحاجات على بعضهم. والله العظيم ثلاثة. في برضه موقف افتكرته، الباشمهندس كان عامل مخازن في البيت في المزرعة. كان في مخزن فيه زيوت وفيه سكر وفيه زيت وفيه خضار وفيه، كان عامل مخزن كبير. انا يمكن حكيت لكم على الحكايه ديت. قسما بالله اخوه مد ايده على ازازه الزيت 3 لتر، قال له انا هاخد ديت. قال له لا، ما حدش ياخد حاجه، دي ما حدش له حاجه هنا. فاخوه اتحرك قال له لا، ده انا هديها لمحمد. قال له محمد لا لا لا، ما حدش هياخد حاجه. فانا قلت له انا قلت لك انا محتاج حاجه. فاخوه لما كسف واخوه وحرجه قدام الناس عشان خاطر ازازه زيت 2 لتر ولا 3 لتر، ده عشان تبين العفانه والوخامه اللي فيه. اخوه راح رامي ازازه الزيت في الحيط، وراح ساب الدنيا وراح ماشي. والمخزن كان بتاع حوالي 40 متر، يعني كان عرض 4 متر في 10، 40 متر حوالين داير كله مليان خيارات من دي. ده مخزن مش المطعم. وكان فيه هناك فريزر برضو كده، في الفريزر كان فيه حاجات متلجة اللي هي الهمبرجر والحاجات دي. يعني المطعم بلمته بحاله بمحتاله، يوم ما يلموا من وراه هيلموا بتاع 300 400 ألف في الوقت اللي أنا بتكلم فيه. لما يبيعوا الحاجات اللي في المطعم ويلموا الحاجات اللي في المزرعة، تعمل لها المبلغ ده، تعمل لها المبلغ ده. ده اللي حصل في الموضوع كله. واذا كان في حاجة بسيطة كده في النص انا ما قلتهاش، يوم ما اتصلوا وقالوا ان هي خدت قرار تمكين، فتواصلوا معاهم اخوهم التاني قال لهم فضوا الشقة على البلاط. فلما حبوا يفضوا الشقة على البلاط فقالوا لي تعالى يا محمد النبي، عشان احنا الحاجة صعبت علينا، فاحنا هنديها الشقة بس هناخد الفرش القديم ده كله ننزله ونفرشه في الفيلا الصغيرة، وهنجيب لها حاجات من الفيلا الصغيرة نحطها هنا على قدها. فقلت لهم ماشي، فرحت معاهم. واحنا بننزل الحاجات بتاعتها من فوق، اسمعوا بقى الكلمتين دول، ودول قسما بالله قسما بالله قسما بالله حقيقي. بعد ما نزلوا كل حاجة، فبنرفع المرتبة بتاع السرير، لينا تحت المرتبة بتاع السرير 4 شنط سفر لونهم عسلي بحزمة كبار. فتحوا واحدة قدامي، كان مع احترامي ليكم كان فيها ملابس خاصة بالبشمهندس، وهدومه كلها كانت مكوية الصيفي، لأن احنا كنا في الفترة دي دخلنا في الشتاء. فتحوا الشنطة التانية قدامي، كان فيها برفانات للحاجة، وكان فيها شوية ملابس داخلية وشوية هدوم وشوية عبايات ليها. فتحوا الشنطة التالتة لسه بيرفعوها، راح الحرامي دايس عليها وراح قافلها وراح لامم بقية الشنط كلها وراح نازل تحت، ما فتحش قدامي حاجة تاني. وتفاجئت بعدها بيومين انه بيغير البوابة بتاع المزرعة الصغيرة، بتاع باب الفيلا الصغير، بيشتري في عجول. جوز اخته كان معذور في اقساط الشقة بتاع الشيخ زايد، دفعها كلها. اخوه التاني كان عليه اقساط اتدفعت كلها وغير عربيته. ده كله منين؟ من بعد الشنط ما طلعت. فده عند ربنا سبحانه وتعالى كل حاجة. إذا الشنط كان فيها فلوس أو كان فيها ذهب أو كان فيها أي حاجة خاصة، فحسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. عشان كده اللي بقول لكم محدش بيقبل الحرام إلا الحرام نفسه. وكده يبقى وصلنا لآخر جزء في المزرعة، ومعاكم التفاصيل بتاعتها من أولها لآخرها. وحسبنا الله ونعم الوكيل في كل من اعتدى على مال مش ماله وحاجة مش بتاعته. أشوفكم على خير إن شاء الله بإذن الله. أستودعكم الله،
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.